السلام عليكم. النهارده ان شاء الله بريلاب ابلايد كيسز على مجموعة البروتين سينثيز انهبيتور من مجموعة الانتيبيوتكس. هنشوف برضه الكيسز وهنشوف هنحلها ازاي. اول سؤال ده يعتبر كان الكويس بالنسبة لكم في البريلاب اللي فات. كان بيقول which of the following is a bactericidal antibiotics، وقلنا لازم نعرف مين كل مجموعة، هل المجموعة دي تعتبر bactericidal or bacteriostatic. فهنا الإجابة هتبقى الإجابة هنا عندنا هتبقى choice A اللي هو مجموعة الأمينوجلايكوزايد. بعد كده بيتكلم عن كيس لميل بيشنت عنده 58 سنة، عنده هيباتيتس سي، تمام، وعنده سيروزس وعنده اسايتس اللي هو الاستسقاء. هو جاي بإيه؟ جاي بسبونتينيوس بكتيريال بيريتونايتس، يعني التهاب في الغشاء البروتوني نتيجة ميكروب بكتيري. وهنا بيسأل عن إيه؟ which of the following antibiotics requires close monitoring and dosing adjustment in this patient. طيب احنا لما خدنا side effects للأدوية لازم بنشوف ايه الحاجة اللي ليها liver toxicity او حاجة ليها nephrotoxicity او الحاجة اللي ليها autotoxicity. فده طبعا يستلزم ان انا لو يعني لازم ولا بد هدي الدواء ده، يبقى لازم اعمل ايه؟ ابقى very cautious واعمل close monitoring وايه وadjustment للدوز كويس جدا علشان ما ادخلش البيشنت ده في toxicity، والا ما استخدمش الدواء ده يعني من اساس. فهنا التشويس عندي بتقول يعني كده معنى كده ان الاختيارات دي واحد فيهم هيبقى فيه ايه؟ الليفر توكسيسيتي. هل هو البنسلين جي ولا التوبرامايسين ولا الاريثرومايسين ولا الفانكومايسين؟ هنا مجموعة الماكروليد زي ما خدتوها اللي هم عبارة عن الاريثرومايسين والازيثرومايسين والكلاريثرومايسين. من ضمن الادفيرس افكتس بتاعتنا انها بتعمل ليفر توكسيستي، فبالتالي الاجابه عندي هنا يعني الدراج اللي هيبقى ليه ليفر توكسيستي هيبقى الاريثرومايسين. بعد كده بيتكلم عن فيميل بيشنت عندها 24 سنه بس هي pregnant. presents to the urgent care clinic with fever frequency urgency، يعني هي عندها مشكلة في urinary tract، فهي diagnosed إنها urinary tract infection أو UTI، تمام. based on potential harm to the fetus, which of the following medications should be avoided in treating her UTI. هنا السؤال بيقول مين في دول هيبقى contraindicated إن أنا أديه للبريجننت woman. طبعا وانتوا بتدرسوا برضو الأدوية مجموعات الانتيبيوتكس عرفنا ان في حاجات ممكن تبقى سيف في البريجنانسي وحاجات تانية كونترا انديكيتد وبتعمل بتبقى هارمفول للفيتس وممكن تعمل تيراتوجينيستي او كونجينيتال انوماليز، فبالتالي ببعد عنها. طيب التشويس اللي عندي هنا الاسيتامينوفين اللي هو الباراستامول، اور الاموكسيلين، ستريبتومايسين اور سيفازولين. هنا انا حاطلكوا ال FDA classification للبريجنانسي categories من الادويه الدراجز اللي بتصنف في البريجنانسي. عندي category A B C D and X. طبعا يعني كل ما كان الادويه في category A او B فيعتبر ده سيف للبريجنانت وومن. فهنا هنلاقي ان مجموعه الامينوجلايكوزايد تبع category C اللي هي كان مثال ليها عندنا في الكيس الستريبتومايسين، فبالتالي هنا الإجابة الدراج اللي كونترا انديكيتد للبريجنانسي دي هيبقى الستريبتومايسين. بعد كده بيسأل لو في تشايلد أقل من 18 سنة should not receive tetracycline. يبقى هنا التتراسايكلين كان من ضمن البريكوشنز بتاعته ان انا ما يتاخدش البيشنت اقل من 18 سنه. يا ترى ليه؟ هل هو بيعمل rupture للتندونز
ولا بيعمل teeth discoloration وبون hypoplasia وcalcification، ولا don't cross into the cerebrospinal fluid، ولا can cause aplastic anemia. مجموعة التتراسايكلين كانت بتعمل ايه؟ discoloring و inadequate calcification للبرايمري teeth، فعشان كده هي كانت contraindicated للpregnant والlactating woman والبيشنت أقل من 18 سنة. السؤال اللي بعد كده بيسأل على الكلورامفينيكول is contraindicated in a child due to، هل هو بيعمل rupture للtendons ولا teeth discoloration ولا don't cross cerebrospinal fluid ولا cause aplastic anemia. ده طبعا معتمد على مذاكرتكم للسايد effects بتاعت كل drugs والcontraindication. فهنا هنلاقي ان كان من ضمن السايد effects للكلورامفينيكول ان هو بيعمل aplastic anemia، فالاختيار الصح هيبقى letter D. السؤال اللي بعد كده بيقول don't combine vancomycin مع الامينوجلايكوزايد. احنا سألنا السؤال ده قبل كده وكانت الاختيارات عندي الاوتوكسيستي او الريزيستنس ولا الهايبرسنسيتيف اكشن ولا السوبر انفكشن. هنا السؤال حط النيفروتوكسيستي مكان الاوتوتوكسيستي، واحنا في اللاب اللي فات شرحنا وقلنا ان الفانكومايسين والامينوجلايكوزايد هما الاثنين بيعملوا لي اوتوتوكسيستي ونيفروتوكسيستي، فما ينفعش اديهم مع بعض. فبالتالي هنا الكومباينيشن ده هيعمل لي ايه؟ هيعمل لي نيفروتوكسيستي. بعد كده بيسأل على الكليندامايسين. الكليندامايسين طبعا من الأدوية المهمة جدا في الدنتال كلينيك يعني. فهو هنا بيسأل هل هو have beta lactam ring ولا بيعمل antibiotic-associated colitis ولا بيعمل binding للpenicillin-binding proteins، يعتبر pregnancy category X ولا لأ، هل هو one of the nucleic acid synthesis inhibitors. طبعا اختيارنا هيبقى بناء على مذاكرتكم كويسة جدا للكليندامايسين، وهنلاقي ان كل التشويسز دي خطأ ما عدا ايه؟ ما عدا ان هو بيعمل لي دايريا او اللي هو antibiotic associated colitis، فبالتالي هنلاقي الجملة دي او هنلاقي ان هو بيعمل لي دايريا. فكده التشويس الصح هو B. بعد كده بيسأل على السيبروفلوكساسين، دي مجموعة الكينولونز. which statement is accurate؟ هل هو bacteriostatic؟ هل بيعمل arthropathy؟ هل binds للpenicillin binding proteins؟ هل هو يعتبر pregnancy category A؟ فهنا نلاقي ان التشويس الصح عندي regarding السيبروفلوكساسين او مجموعة الكينولونز ان هي بتعمل side effects اللي هو الارثروباثي.